البيض. هي الهنا والدلع ده كله يا عم قاسم. انتوا اللي بتحبوا تزيدوا في الميل عكرة يا قاسم. خلاص يا عم الزعرج جو كده. قول انا سامعك. يا ده خلف، انت يا ده خلف. ايوه يا الله الحمد لله. طب نزل يدك لا توحشك. يا تفهم كتر حنية ابوك على قاسم خطر علينا. خطر كيف يعني؟ يعني ده كلام كبير عليك يا خالد. لما تكبر يبقى عندك مخ هتفهم انا بقول لك ايه. عارف ما اشوفك بتلعب مع ولد عمك تاني حلبعك بالنار. يعني ايه برضه؟ عيب عليك يا كامل، ما تقولش كده على ابوك، عيب. نجفناني. كيفني؟ سيبها على اخوك كامل الكامل. كامل ده يا اخوي، خد يا كامل عاوزك. يا خاشم هي عاوز. كامل حبيبي خد عايزك. تعال يا حبيبي قلت هنا جنبي بدري مستنيك انا. اضرب دي وادعيني. يا ماكل ابوك يا خشم، هو في النهار في شرب. اشرب دي وقلت لك هتدعي لي. احنا ما تفرقش معانا شرب في الليل ولا في النهار. يا ماكل ابوك يا خاشم، من فين جايبها دي؟ انت مالك ومال من وين؟ انت كل ما تعوز تعلي. بس اوعى قاسم يشم خبر لا شلقه. قاسم مين يا عمي؟ مالنا ومال قاسم احنا؟ انت تعلي بالليل وانا حضر. خلاص ابقى اعدي عليك بالليل. تمام يا باشا. تمام. بقول لك وانا حضرت. خلاص تمام يا عمده خشم. يا سلام، العمده خشم اسم على مسمى. لا يا خشم، يا خشم. تعال يا حبيبي، مستنيك من بدري، خيرات كثيره قوي النهارده. اقعد يا حبيبي اقعد. يا عم مستنيك من بدري يا اخي. ايه ده كله يا خشم؟ خلي بالك انت بقيت خطر. انا اللي خطر ولا انت اللي خواف يا جبان؟ ما تخليها وقت تاني يا اخي. وقت تاني؟ خد يا راجل خد اشرب. ما كفايه يا خشم، الليل ظاهر كده انه سرع. يا عم اقعد هنا متونسين ولا قاسم مستنيك في البيت. اوه هي جاب السيره دي دلوقتي.
بقول لك يا خاشم، اوعى تجيب السيرة دي تاني قدامي. انا ماشي، استنى. خدي معاك اضربها انت وماشي. متشكرين يا خشم بيه، عوافي. يا سلام، خشم بيه اسم سينمائي. يا عمدة قاسم خد دقيقة. يا قاسم بيه لحظة عاوزة. يا عم قاسم بدري بنادي عليك وانت مش معبرنا. صراحة الطريقة ما عجبتنيش، هي عاوزة خشم مش فضيلة. معلش يا سيدي مش هناخد من وقتك كتير. خد شوف الصورة دي كده. امسك تلفونك يا خشم، الصورة دي مركبة. ورحمة أبوي حقيقية ما مركبة. ولو مش مصدق يا سيدي أكلف نفسي كارت واشحن النت أنزلها على صفحتي وكله شيء. وأنا يا سيدي أصحابي كتير. اسمع يا انا قلت لك قبل كده خليك بعيد من اخواتي، وانت شكلك عيد لك مشاكل. طب نزل يدك عشان نتفاهم وما تجرش نفسك، وأنا هجيب لك خلاصة الكلام. الفدانين اللي هفتوهم يا قاسم يلزموني. عارف يا خشم اخرك معاي عيار. يا ريت يكون خلصني من الدنيا وبلاويها، بس ساعتها شيل يا بيه، عشان انا قايل لواحد صاحبي لو جرت لي حاجه يكون انت اللي عملت. وانت ما تعرفش اني بيعها، واهم حاجة عندي في الدنيا دي ابويا واخواتي. هنشوف. فكر يا قاسم ورد علي. ابويا كده عشان انا اتاخرت. بيصيرك تاجي يا عم ناجي. غرجة خارة. ازيك يا كمال؟ امال فين ابوك وامك؟ اهلا يا قاسم، اسكت. ابوك اخذ امك وراحوا دراو. دراو؟ وليه راحوا دراو؟ راح عند السادة الاشراف، يمكن بيته كمان. اسكت يا قاسم، خربنا يهديهم يا اخي. يا رب. بصراحة السادة الاشراف دول ناس عمرانين ومكانهم دايما عمران. طبعا لازم يكون مكانهم عمران، مش دير احفاد الرسول عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. عارف يا كمال، احنا ربنا كرمنا في دراو بالتحديد بالسادة الاشراف، وبركتهم حلت على اسوان كلها. قول على مصر كلها، ربنا ينفعنا ببركاتهم. اللهم امين. امال اخوك فين؟ جوا ولا برا؟ كامل لسه داخل قدامك طوالي. طب روح قول له قاسم عاوزك وما تجيش انت. خير يا قاسم. ان شاء الله خير. عايزه في كلمتين كده. يلا عاد انت روح. هروح ندوركم. ازيك يا قاسم؟ خير، بعثت لي كمال. رايقة؟ اهلا يا كامل. رايقة. بقول لك يا كامل، انت بتروح عند الواد خشم اليومين دول؟ يا راجل، وهو ده الموضوع اللي عايزني فيه؟ طب انا حيوديني هناك؟ ولا حتى بتعدي عدي من هناك؟ وانا حيخليني اعدي على اماكن الشمال دي؟ كويس انت عارفها اماكن شمال، امال بتروح هناك ليه؟ قلت لك ما بروحش يا قاسم، وما تكترش. ماشي يا ود ابوي، مش هكتر. خشم صورك ووراني الصورة. صورتي دي كمان؟ صورتك انت وبتشرب في قزازة البيرة. حكاية جديدة من حكاياتك دي يا قاسم. خلاص
يبقى طلع اللي في جيبك يا كامل. واه، انت اتجننت يا قاسم، عايز تفتشني كمان؟ ايه الحكايه يا قاسم؟ صوتكم ليه كده عالي؟ تعال شوف يا كمال، اخوك بيروح عند الواد خشم وهو عارف العداوه اللي بيننا ما بينه. ده غير ان هو سمعته وحشه. ليه بتروح عنده يا كامل؟ قل له. حتى انت كمان يا كمال هتعوم على عومه. استنى، انت رايح فين؟ قلت لك طلع اللي في جيبك. انت اتجننت، نزل ايدك يا قاسم. يلا يا قاسم كلام بالراحه. والله العظيم ما حسيبه غير ما يطلع اللي في جيبه. طلع اللي في جيبك يا كامل. استنى يا قاسم، اخوك يا قاسم طلع يا كامل بقول لك. بالراحه يا قاسم. طلع يا كامل اللي في جيبك. اطلع يا كامل من اللي في جيبك. يا قاسم استنى يا كمال، استنى يا كمال، طلع اللي في جيبك يا كامل. خلاص يا قاسم بالراحه. ماشي، انا حطلع اللي في جيبي، بس لو ما طلعش معايا اللي انت بتقول عليه انا حزعلك يا قاسم. خليك شاهد يا كمال، وادي اللي في جيبي وكده ما قداميش غير ان انا اقول لابوك وهو يشوف له حل معاك. انا خايف عليك يا ولد ابوي، والواد خشم ده وراني صورتك. ده ممكن يكون مركب يا ولد ابوي. خايف علي ولا حاقد علي؟ حاقد عليك؟ انا؟ ايوه، انت حاقد علي عشان انا متعلم وانت لا، وانا ذنبي انك ما فلحتش في العلام. على طول عايز توحش صورتي قدام ابويا وقدام البيت كله. بقول لك يا قاسم، قبل لا تحسبني شوف نفسك انت يا بتعمل الاول. ايه اللي بقوله ده يا كامل؟ عيب، ده اخوك الكبير برضه. سيبه يا كمال، سيبه سيبه، خلي بعبع وفضي. عارف انا ما فلحتش ليه في العلام يا كامل؟ عشان انت تفلح، مش تروح عند خشم. ايوه انا متعلم صح، بس انت واخد الزبه كلها. وليه ما تقولش ربنا مقسمها كده؟ انا ما فلحتش في العلام عشان اقعد للزرع وراعي للبهايم، وانت اخذت حظك من الدنيا وتعلمت زي ما كنت عاوز. وكمان ربنا كرم وتعين مكان ابوه، يعني ربنا مقسمها صح يا بخوه، واحنا اللي مش راضيين. ايه الحكايه؟ مالكم؟ صوتكم موصل لاخر الشارع. اهلا يا ابوي. خلاص يا قاسم، قلت لك مش معاي يا اخي. الحمد لله على السلامه يا ابوي. امال فين امي؟ امك لما سمعتكم بتزعقوا دخلت بالباب الثاني. هي في يا قاسم، وماله كامل؟ وين عاوز منه انت؟ يا ابوي قاسم اسكت انت، ما تتكلمش. انا قلت قاسم، قلت كامل. الحمد لله على السلامة يا ابوي. لا ما فيش يا ابوي، دي حكاية كده وعدت على خير. لا في يا ابوي، عشان قاسم مش حيقول. خلاص يا كامل، لم الدور. لا مش خلاص، قاسم بيتهمني اني بحشش ابوي وفتشني قدام كمال. مش كده وبس، ده كان عايزها لنفسه. كذاب وفاصل وشك. ايوه انت لسه موريني الحته اللي في جيبك، وخيالك المريض صور لك اني بحشش زيك. لا، وكنت عايز مني كمان. اسكت يا كامل، قلت لك اسكت. لا ما اسكتش، في امور كثيره ابوي لازم تعرفها، وعليك ضلال. قاسم لو ما طلع اللي في جيبه دلوه وقدامك لاخذ عيالي وهد وما تشوفوا وشي تاني، واعتبروني من الهرده عازل. لا لا يا ولد ابوي، من غير طلقات ولا عزلانية. اللي في جيبي، هذا اللي في جيبي، هذا اللي في جيبي قدام ابوي. هذا كل اللي في جيبي. ايه ده؟ مين حط لي دي في جيبي؟ ما فيش غيرك انت يا كامل الكلب. انت راسك قاسم، اخوك قاسم. خلاص ايه قصدك؟ خلاص يا قاسم. ايه قصدك؟
كفاياكم مشاكل قدامي، يا خسارة البايت فيكم. لا يا ابوي، انا مظلوم. يا خسارة البايت فيك يا قاسم، انت يحصل منك ده كله؟